اخيرا استفدنا من اللي سابه حازم وقدرنا ننقذ ناس ملهاش ذنب. انا مش متخيله ان في ناس ما عندهمش قلب كده. اللي حصل ده مش هيعدي بالسهل. صح، بعد ما بوظت لهم العمليه بتاعتهم اكيد هيبقوا متاكدين وعارفين ان انا عرفت المكان والتاريخ من الروايه بتاعت حازم. ربنا يستر. انا هقوم امشي، نام انت شويه. سلام سلام.